بعد الحلقة اللي فاتت ناس كتير بعتتلي وقالت احنا فهمنا الرحلة بس لسه مش بننجح. ساعتها فهمت ان في حاجة اهم من البداية اسمها المقاومة. اهلا وسهلا بيكو، معاكو نهلة فؤاد وانت بتتفرج على برنامج خلاصة في 5. خلينا متفقين ان مفيش حد بيبدأ طريق النجاح غير لما بيقابل مقاومة، مش من الناس، من جواه هو. صوت بيقوله مش هتعرف، مش وقته، خليها بعدين. الغريبة إنك ممكن تبقى عارف الصح بس برضه مش بتعمل. مش كسل، دي مقاومة للتغيير. خليني أحكي لك عن واحد كان ممكن يريح دماغه ويعيش مرتاح لباقي حياته، بس هو قرر يعمل العكس تماما. إيلون ماسك بعد ما باع شركته وخد ملايين كان ممكن يكتفي، لكنه حط كل فلوسه تقريبا في مشاريع ممكن تفشل، زي شركة صواريخ وسيارات كهرباء، وفي وقت من الأوقات كان على حافة الإفلاس. ناس كتير ساعتها قالت خلاص ده انتهى، بس هو كان بيحارب حاجة واحدة بس، مش الفشل، الخوف من إنه يقف. الفرق بينه وبين ناس كتير مش إنه أذكى ولا إنه محظوظ، الفرق إنه كمل رغم المقاومة. لما تبص على أي حد ناجح هتلاقي عنده 3 صفات ثابتة: بيكمل حتى وهو مش شايف نتيجة، بيتحمل شعور عدم الراحة، مش بيصدق الصوت اللي بيحبطه. النجاح مش إنك تبقى عارف الطريق، النجاح إنك تمشي فيه رغم إنك مش مرتاح. إحنا بقى بنعمل إيه؟ أول ما نحس بعدم راحة نقول ده مش ليا، أول ما نتعب بنقف، أول ما نخاف بنأجل. بس الحقيقة الإحساس ده مش علامة إنك غلط، ده علامة إنك بتتغير. كل مرة بتختار تكمل أنت بتكسب معركة محدش شايفها، بس هي اللي بتحدد كل حاجة. مش مطلوب منك تبقى مثالي ولا تمشي بسرعة، المطلوب بس إنك ما تقفش. النجاح مش ضدك، بس هو ورا باب اسمه المقاومة، والباب ده مش بيفتح غير للي بيكمل. يمكن مشكلتك مش إنك مش فاهم، يمكن مشكلتك إنك بتستسلم بدري. فالسؤال الحقيقي مش أنت بتعرف تعمل إيه، السؤال هو هتكمل ولا لأ. أنا نهلة فؤاد ودي كانت خلاصة النهاردة. استناني كل تلات وجمعة، وما تنساش تعمل لايك وتشترك وتفعل الجرس عشان تكمل معايا الرحلة. وافتكر دايما شعارنا أفكار مركزة في وقت محدود. وأشوفكم الحلقة الجاية.